بياض حجاب يعلنها ويكشف معلومات تربك بشار الأسد. بايدن يصدر قرارا مفاجئا بخصوص أسماء الأسد. مجلس التعاون الخليجي يحسم أمره من بشار الأسد. وبيان عاجل بشأن الأزمة السورية. صحيفة إسرائيلية تفضح ما يفعله بشار الأسد سرا. تشكيل جهاز أمني جديد بسوريا بالتنسيق مع أردوغان. بأوامر مباشرة من الرئيس الأمريكي جو بايدن، استثنت أمريكا من العقوبات شركتي ليثيا وبوليميدكس المملوكتين لمحمد همام محمد عدنان مستوي وزوجته لينا محمد نذير الكناية. وبحسب ما نشر موقع الاقتصاد ورصدت الوسيلة، فإن الكناية تمتلك نحو 52% من شركة ليثيا التي تتخذ من ريف دمشق مقرا لها. وأضاف أن زوجها وابنتاه تيا محمد همام مستوي وليا محمد همام مستوي يمتلكون ما نسبته 16% لكل من الأسهم. وأوضح أن الشركة تعمل في تصنيع وإنتاج الفوط الصحية وتجارة واستيراد جميع مواد الصناعات التحويلية والتجهيزات الطبية، كما تعمل بالاستثمار في الصناعة والتجارة وأعمال التعهدات والمقاولات والمناقصات والمزايدات وتمثيل الشركات والوكالات. وتعمل الكناية مديرة في مكتب رئاسة الجمهورية السورية التابع للنظام منذ أكثر من 10 أعوام. كما ويتابع قسمها ملفات وقرارات لجنة مكافحة الفساد في القصر الملكي، والتي يشرف عليها بشار الأسد مباشرة. وأبرزت الكناية دعمها الكامل لرأس النظام وزوجته أسماء، وصارت علاقتها وثيقة بالقصر الجمهوري، حيث نفذت مجموعة من الأنشطة التجارية والشخصية بالنيابة عن أسماء الأسد. وعملت الكناية سابقا رئيسة لمكتب أسماء الأسد في القصر الجمهوري. حسم مجلس التعاون الخليجي موقفه من حل القضية في سوريا. وشدد المجلس الخليجي على الالتزام بمبادئ جنيف 1 وقرار مجلس الأمن الدولي رقم 2254. وقال المجلس في بيان رصدته الوسيلة إن إيران مستمرة بدعم الجماعات الإرهابية والميليشيات الطائفية في العراق وسوريا واليمن وغيرها. وأضاف أن الميليشيات تهدد الأمن القومي العربي وتزعزع الاستقرار في الدول العربية وتهاجم قوات التحالف الدولي لمحاربة تنظيم الدولة. ويأتي هذا الموقف الخليجي بالوقت الذي تشير فيه تقارير إلى أن بعض الدول العربية والخليجية تتجه لإقامة علاقات مع نظام الأسد. واجتمع الوزراء خلال الدورة 148 للمجلس الوزاري لمجلس التعاون لدول الخليج العربية في مقر الأمانة بالسعودية. وسبق أن أكدت قطر موقفها الثابت حيال الوضع في سوريا، داعية لتطبيق قرارات الشرعية الدولية. ويسعى نظام الأسد ومن خلفه روسيا وإيران لاستقطاب الدول العربية والخليجية نحو سوريا بحجة استقرار الأوضاع بعد الانتخابات الرئاسية. وقُبلت انتخابات النظام السوري برفض أمريكي وأوروبي وغربي منقطع النظير، مطالبين بمحاسبته على ممارساته بحق السوريين. كشفت صحيفة إسرائيلية أن رئيس النظام السوري بشار الأسد لا يكف عن إرسال تلميحات عن وجود تقدم في الاتصالات بين دمشق وكل من تل أبيب وواشنطن. وقال نداف إيال في مقال بصحيفة يدعوت أحرونوت: على طريقته المعتادة يسعى نظام بشار الأسد إلى علاقة مع إسرائيل، والمؤشرات كثيرة وتتواصل منذ 1.5 سنة. ومن بين تلك المؤشرات ذكر أنه جرى نشر مقال في معهد بحوث أمريكي لخبير سوري يشرح فيه مسيرة السلام والموقف السوري الثابت الذي يبحث عن حل سياسي. كما نشرت أنباء فضائحية في وسائل إعلام عربية لها مصداقية نسبية عن لقاء سرى في قاعدة لسلاح الجو الروسي في حميميم داخل سوريا، شاركت فيه محافل إسرائيلية وسورية وروسية. وذكر في النبأ رئيس الأركان السابق أيزنيكوت، حيث أكدت مصادر لنا أن النبأ خيالي، ومع ذلك يوجد حديث دائم في أوساط محافل غربية عن اتصال يجري بين محافل أمنية إسرائيلية وسوريا.
ونقل الكاتب عن مستشار سابق في إدارة أوباما للشؤون السورية السفير السابق فريدريك هوف حديثه عن أنه قبل 10 سنوات في 28 من شباط 2011 قال له الأسد من قصره في دمشق أنه مستعد لأن يقطع علاقاته العسكرية مع إيران وحزب الله مقابل سلام كامل مع إسرائيل إذا أدى هذا إلى إعادة كل الأرض السورية المحتلة وفق المصدر. قالت مصادر لموقع تلفزيون سوريا رصدتها الوسيلة إن العمل بدأ لتشكيل جهاز أمني بمناطق الجيش الوطني السوري لملاحقة خلايا تنظيم الدولة وقسد والأسد، وأكدت أن مشاورات تجري مع ضباط شرطة منشقين للإشراف على الجهاز، وسيكون بعيدا عن أي تبعية للفصائل العسكرية ويقتصر عمله على الأمن والاستخبارات. وأوضح أن نسبة الإنجاز بالجهاز ما زالت محدودة، لكن تم الاتفاق على تقسيم المنطقة إلى فروع ستتبع لقيادة مركزية تدير جميع المناطق. وأضافت أن مناطق درع الفرات وغصن الزيتون ونبع السلام قسمت إلى 9 مراكز يدير كل منها ضابط شرطة ويحظى باستقلالية، وأشارت إلى أنه وبعد الإعلان الرسمي ستحل جميع المكاتب الأمنية التي تتبع للفصائل كونها لم تحقق المراد الأمني. وتحدثت المصادر عن دور تركي كبير ستلعبه في دعم الجهاز الجديد لما له من أهمية في ضبط المنطقة ومنع الخروقات شمالي حلب. وبحسب المصادر فإن تصاعد عمليات قسد وتنظيم الدولة أظهر ضعف الاستخبارات الفصائلية في المنطقة، واعتبرت المصادر أن هذا من الممكن أن يفتح تعاونا استخباراتيا بين الجهاز الجديد وتركيا. وقبل 3 سنوات شكلت هيئة تحرير الشام المسيطرة على أجزاء واسعة من شمال غربي سوريا جهازا أمنيا لمواجهة خصومها. وذكرت مصادر أخرى إن وساطات لتقريب وجهات النظر والوصول إلى صيغة تفاهمية تجري الآن بين الهيئة والجهاز الجديد لتبادل استخباراتي. ورأت المصادر أن الطرفين لا يرغبان بالتعاون في الوقت الراهن لاعتبارات أيديولوجية. كشف رئيس الوزراء السوري المنشق عن النظام رياض حجاب معلومات جديدة تتعلق بالصراع الدائري بين بشار الأسد وآل مخلوف. وأشار حجاب لوجود خلافات أخرى بين أسماء الأسد من جهة وماهر الأسد وزوجته من جهة أخرى. وقال حجاب في سلسلة تغريدات إنه بالإضافة إلى الخلاف القائم بين أسماء ورامي هنالك صراع آخر في الكواليس بين أسماء وبين ماهر الأسد وزوجته منال جدعان. وأوضح أن صراعا يدور في الخفاء بين رجال الأعمال المحسوبين على آل الأسد وآل مخلوف وآل شاليش ما يسفر عن الاعتقال والحجز ومنع السفر. وأكد حجاب أن رامي هو مجرد واجهة لمجموعة من المتأثرين بالإجراءات الأخيرة أبرزهم خالو بشار محمد مخلوف وابنه حافظ وقائد الحرس الجمهوري الأسبق اللواء عدنان مخلوف. وهؤلاء إضافة لعدد من رجالات القصر وفق حجاب استحوذوا على الأجهزة الأمنية والعسكرية وعلى مفاصل الاقتصاد السوري لفترة طويلة. وحسب حجاب فإن الخلاف القائم بين آل الأسد ومخلوف يعكس تفكك الدائرة الضيقة المحيطة ببشار الأسد. وعبر مقربون من القصر لحجاب كما ذكر امتعاضهم من سطوة آل مخلوف على بشار الأسد ودعمه لهم لوضع أيديهم على مفاصل الاقتصاد. وبين حجاب أن المقربين من القصر يتهمون الأسد بدعم مخلوف لإخراج الجزء الأكبر من ثروتهم للخارج لحمايتها.